أيتما ديستما أزول. أخواتي إخواني، تحية وبعد. يسرني مرة أخرى أن ألتقي معكم في هذا الفيديو وأن أسلط الضوء على أحد عباقرة وأهرامات الشعر الأمازيغي وفن الرويس، الذي لا يفصلنا عن الذكرى 30 لوفاته إلا شهر ونيف. هذا الرجل الذي يتمتع بصدر رحب رغم إعاقته، وبعقل نير، وبفكر وعبقرية فائقة. هذا الرجل الذي منح للأمازيغية الكثير ولم تمنحه الأمازيغية شيئا. دافع بشراسة عن الهوية الأمازيغية، دافع عن حق الأغنية الأمازيغية وحق الأمازيغ في الإعلام المغربي، دافع عن الطبقة الكادحة من الشعب المغربي، دافع عن وطنية المغاربة، أنجز نظم عدة قصائد في سبيل الوطن، في حق المملكة وفي حق البطولات التي أنجزها المغاربة. كان رجلا رغم مستواه الثقافي الضئيل، إلا أنه استطاع بحنكته وبعبقريته وبفكره الثاقب أن يرقى إلى مستوى العباقرة والشعراء الكبار، ألا وهو المرحوم الرئيس محمد بن الحسن أجاحد البنسير أو الدمسيري. هذا الرجل رغم إعاقته استطاع أن يكون عازفا بارعا وشاعرا مرموقا يتسم بصدر رحب وبنفس مرحة. نجده لا بد في جميع سهراته أن نراه يستعمل أو يبدأ بالفاتحة، هي كما كان متعارف عليه قديما، ثم لا بد من فكاهة، لا بد أن يحكي قصة أو شيء للبسط، أو يرافق معه أحد الفكاهيين، وكان يلازمه المرحوم جوجين رحمهم الله. قلت هذا الرجل الذي لم ينل منا ما يستحقه من عناية ومن تكريم روحه الطاهرة، لأنه نظرا لقصر الرقعة الجغرافية للذين يتقنون أو يفهمون لهجة سوس في اللغة الأمازيغية، أن الأمازيغية متعددة اللهجات، لهذا
ولو الأمازيغ سوس بأنفسهم هناك من لا يفهم الرموز الرمزية والصورة الشعرية التي كان يتميز بها الدمسري وكذلك سابقيه إلى ميدان الرئيس. قلت مع الأسف الشديد هذا الجيل لا يبحث عن أغوار تلك القصائد أو يعرف أسباب نزولها وأسباب نظمها، ولا يعرف عنها شيئا، كما لا تعرف عليه إحدى بناته كذلك، وربما كلهن لا يعرفن عنه شيئا. نجدهم أنا أتواصل مع إحداهن عبر الفيسبوك، أجدها تتحدث عن الأدباء والعباقرة المشارقة، ولا تعرف شيئا عن والدها، كما أخبرني أحد تلاميذ والدها، أحد الشبان الذين تابعوا أو تبعوا مدرسته في العزف والغناء كذلك، ألا وهو الرئيس محمد أكازو، الذي أخبرني أنه أرسل لها إحدى قصائد والدها فقالت له هذه القصيدة ربما قبل أن تقع له الحادثة سنة 1961، قبل أن يتعرض لحادثة السير سنة 1971. وهذا غلط، أنها لم تتأكد ولم تعرف في أي سنة تعرض والدها لحادثة السير أو وقعت له حادثة السير. فالدمسري رحمه الله حادثة السير التي جعلته أو أرغمته على الجلوس على المقعد أو على الكرسي، أجبرته أن يكون مقعدا، وقعت له بقرب سيدي المختار سنة 1969 وليس 71. ف 1969 وقعت له حادثة سير، لم يتزوج بعد بالمرأة الثانية أم البنات، كانت عنده فاطمة التي تزوج بها من إيدوزيكي والتي طلقها بعد زواجه بالحجة أمينة. قلت سنة 1971 تزوج بالحجة أمينة كي أصحح لبنته هذا التاريخ. يجب أن تعرف هذا التاريخ قبل أن يعرفه أحد، لأنها هي أولى أن تعرف عن أبيها كل شيء، ولا تنتظر منا نحن كمحبيه وكأصدقائه وكمتابعيه أغانيه وشعره ومن حفظته، من حفظة شعره، أنا من حفظة شعره عن ظهر قلب. إن ما يقوله الدمسري يشبه ما كان في المعلقات السبع وما كان في شعر المتنبي، رغم أنه المتنبي هجاؤه لادع في قضية الأمراء والملوك، فالدمسري كان ينتقد لكن لا يهجو إلا منافسيه في الميدان وتلاميذه الذين خرجوا عن طاعته. هنا أقصد بعض الرئيسات. قلت هذا الرجل أريد فقط أن أشير إلى هذه النقطة، لأنه عار وعيب علي أن يكون والدي عبقريا وأن تكون له أمثلة، وأن يترك رصيدا من
الأداب المتميز عن غيره. لكن كما قال رحمه الله، قال في إحدى قصائده: مناش كي أنا كيختي ويتا ياسيف تاش الحي طرق قضي ناس تنساوا اللي غنبي الدغوسة راك يسكر في الشروط ريت هذا من الديسكات الموكلتهم أزو ديك كيما توصل مصر الأولى. هنا أريد فقط أن أشير إلى هذا. ومن هنا إلى يوم 10 ويوم 11، يوم 10 ويوم 11 شو تندير؟ إن شاء الله أنا رهنا إشارة أي جمعية تريد أن تنظم ندوة حول هذا العبقري، لأنه لا تكفي ندوة أو ندوتين أو 3 أو 4 أو 5 أو 6 من ترك على ما صرح به، أما هو ترك أكثر من 566 من 566 أغنية، وكلها من القصائد الطويلة. هذا ليس بشيء قليل، لا تكفي فيه ندوة أو 2. إن هناك من حاول، وهنا قلتها في الفيديوهات السابقة، هنا دور الجمعيات وهنا دور المعهد الملكي أن يقوموا بتدوين أشعاره. لأن إذا رجعنا إلى بعض القصائد التي نظمها عن الهجرة وعن المهاجر، نجد له 3 أو 4 قصائد حول الهجرة، إلا أن أحد الكتاب الأساتذة الباحثين اختزلها في واحدة، رغم أنه جمع قصيدتين في قصيدة واحدة. المسيري له عدة قصائد عن الهجرة وعن المهاجرين. كلما زار فرنسا أو أي بلاد من بلدان القربة إلا ونظم قصيدة عن الوضعية التي يعيش فيها المهاجر هناك، ويحثهم للرجوع إلى الوطن، ويحثهم للاستثمار في بلدهم، ويحثهم على التواصل مع عائلاتهم، ويحثهم على حبهم لوطنيتهم ولمغربيتهم. هذا ما يبين أن هذا الرجل رحمه الله وطنيا من الطراز الأول، أو وطنيا إلى النخاع. استما دايتما رد سهولة نكي غلاف ماس نيغ يقرب داغو يصداغو كتاي ويسكرا مراو ونتمتانت ونزور مقورن الرئيس محمد والحسن أجاحود البنسير. الرجزاد اللي ديفن ما يقود نيت مزيغتش، الرجزاد اللي ديفن اللي فكان ما يقود ولي في المفوري سهول اختو دارت نسينات تينا مرد الربابي نرمي يس نرمي نلقي الحبابي ما فلا سهول نسهول. ولاني قاف اللاغ نكلي الواجب أن نملي مدن أمرغنس يقاف اللاغ الواجب نشوف غمرغنس أي جدليس نشوف غمرغنس أي ستواس اللي قاد تورن الصوف غير كيخت نزريغ منا وطلب بلايص دار منا ومدن لي سنينا مرغنس إلا مدن لي سنينا مرغنس عن ظهري قلب وقارين ونكي سنخت نكي لا ما تيسنو وقارين لا يقصد ندار السي الحسن العناش وداري لي نكي لا نداري توكت مدن وداري لي نكي ني إخصا واللي ريرا سينا قلدان توصلنا تمازيغ هاتي خصها يسكري ياللي فورما ديال المجهود غمس نتغوصها ضد شكون رانا متفائلين والبنسير حتى تيفرقين اللي ديف والسن التمازيغ والسن تولو في بابات سد تلاتي اللي صغيرات الفيسبوك راه تلوح يوليو نايت الخليج نظمت نايت الخليج
ورتسنتي يباس هاتي ورتسين التاريخي أمزروي يباس التاريخ نسورتسن إن الرئيس محمد أكازو إن تنايي بايس كر الحديثة غا 71 أيشكا إمردو قاس الطوموبيل البنساري إمردو قاس 69 أيشكا القصيدة 71 جديد تاهلا الناس فاطمة يستيسي بدرت نتوري فلو البنسار ما ولدر حتى يستيسي هاد غير اللي رسمني الميتين يبدرت نت اللي دارسي بغران تضحيت مجاهد الاخر 82 83 انت تاغاسينا كنا غنيت نشي بنسكر ما غيتاسين كمينا لا يبيق فلات مقورم كي نسكر غنيت نشي بنسكر ما غيتاسين نورو غيزلان ولا بشرى ولا فاطم اكويات هاتي راه دارس نتكا غيور يعني غير داريس بيان حتى يستيسم لا تسمعوا نسطور تزويد اسماء اللي مزن اللي في تكا غير 6 سنين ربما اللي غيموت نتا اذا غير دار غير مال غيمال يسيا يا بنادم اللي يصفعن اللي سوال سنيت يسيا بنادم اللي خصها هذا كرا اشكون فايت ما قيت اما فت ما قيت نتمازيغت اما فوزرف يمازيغ نعماس نتبادو في التلفازه اما فوزرف كريغات مقارير زوج يكسودو اما فت ما قيت كداري سياسين واخا وريغري الكا يسالا كتاسرتي سيتغرس بهري دغيكليس تيسنطان طورتا دارسي لو فرك أي تيني تمازيغت ملا يسمى كاناش الحيور التينا ولكن طورتا تيسني كاع غي قبورن نكيش وغيون وكيختين رتيني غشلوح لأنه تسنا ورسنا غاكودات ما يجان المعنى نشلح يسير غير والي هرشن رتينيغ زود شلح زود البربر هاتي ويقول لي والي ونخشني كانت سما نخدمو ويا داس نسمح ربي نكوني وراش نسمو والو يتمات نقاتنا في الكان نقات كلو مدن نقاتنا كلو توتلايني خصت ندخلو نرد نختا دولا ختا دولا ختا ماذا بينا كلو ولكني خصها يغنتني وقت اللي غتختا زالار نتدوس الراديو طنجة عرفتي نتافو رجو كيس اللي تمازيغت ولا ركيسي ولا تسوال التراث نسنا ستيكان الأندلسي الملحون نغدا مشرق ورجوت للأغنية الوطنية تراث تنامرت نغد الأغنية الوطنية تراث تمغربيت أنجيس الزرق البنسار غدا الزرق يختلي الزريت سكرنا كسكران تغوصا اللوريجين تولفت اللوريجين تتان إذا غيدا شي خصنيخ أسينا كاكلدان انت وصلنا تمازيغت أفلاسين ما غيدا شي خصنيخ يسلمادن نغد الأساتذة يبيشنو بوش نغد الباحثين أدما فد 70 زود ركازة ركازة هاتو غيفيل ما فوريسيون غيفيل سنيغ ركازة هني في اليد توقت نتغابسي فين ركازة هاتي خصن تغيلي تيني دي غيلا ما يسن غيلي تيني هاتي قوت غيلينا دي خصايا ما غيسكر ربي الترجمة تقريبية يوم مرقنس يخصين كي دكتور عمر أمارير أيما في القضية نو المسألة هذا السوا نتسخيف لي راه دكينت لأن يشقى ما يسكر من الترجمة التقريبية زوج تينس خصها نتسنى ولد نسير في تغوصا نتسرتيت نتمازرت أمزروين نتمازرت هاتي سول فلاس ولد نسير 81 القضية وقرني خطومزن هاتولي سول غير في مزروين جبوس نلقى عدود القبل الصلاح نتي الراناغ نضوف هيدا نزودي خمسولو ورنسين أروق نقيس نكرزي فلاح في الساخ ولاني بززين وسيتي كيس قال مسكين نتا قال نخلي صغير لا ودريك أروق نقيس نكرزي فلاح في الساخ يسقوسنا نلقى العقل غير فرخان هاديك نلا بيبان مينا غير نتنقي غير ربي غزم لا غاس التاريخ أي سنة مسؤولي قال من الكاميرا وينا اللي في ثلاثة ربع شلوحات الولاد واللي نقادي مازالنا الطق عمر ولاني بزيزين وسيتي كيس نقال مسكين نتا قال نخلي صغير بالحق رسولي برما خوتي السلوم وانا وين رقيس كنسر سكالا غادي ميكايا خطاتي لا نطيا زندر بير مقاري غلو وقوم نشلو حري غير نقال عدو دي مازالنا رطونا معا مكان نتر غير كيغلط مغلم الكتير اللي شري غتنسوق كورونتو كان يزدي تربي الماء اما انا غلي غير صوبود نكرا وين غيقور يسندل بربا دورني لي تولوت يما نسكر نشميت غو كركور يا طمين غير غوسولي لي مرا نسكر نشميت غوسولي يا توك يقود وراه ينسى والو
وكديميت كيرنساول كفاخسن شكاه تطولك الفيديوهات دي شقات تطمز اليوتيوب تنميرت دور يضني